راح نبدا لك اول حاجة باللون الازرق. ياك شفت الجني هو لونه ازرق، دوك راح ندير لك وجهك كامل باللون الازرق. راح نرجع لك وجهك كامل ازرق، على بالك يا نزار. بصح كي تشوف روحك ما تنخلعش في المراية. واش تحب في الرسم في الالوان؟ واش تحب؟ نحب احمر. احمر؟ ما انا موالف ترسم. ها واش تحب ترسم بزاف؟ ترسم سبايدر مان أو سبونج بوب. نكمل لك شعرك، معليش ترجع ازرق. ها لو كان يتنحاش كيفاش دير؟ لا. ها؟ لا. كيفاش لا؟ كيفاش دير لو كان ما يتنحاش؟ تبقى هكذا؟ تقبل تبقى هكذا؟ وهكذا يا نزار نكونوا كملنا مرحلة المكياج الفني. ودركا بقى واش بقانا؟ دركا نروحو نلبسو اللبسة الخاصة بالمارد. يلا بينا.